نقولها، غادي نقولها ونعاودها. هذا الاختصاص ديال تجمع العاصمه. انا من بعد عاد خديت ال poste ديالي ديال النائبه ديال الرئيس ديال تجمع العاصمه، وهضرت معاه وصفت له، وشفت السيدة الوزيرة مؤخرا قبل ما تمشي، قلت لها باش دير لي مراسله لتجمع العاصمة على اساس باش يمكن لي انا نترافع باسمي. السيد الرئيس الى متى يعني هادشي غتعطيوني غير واحد، غير واحد، شوية عطيوه غير واحد. خلي واحد غير واحد يهضر على كل شيء، واحد تونسي تونسي صافي. هذاك الشيء اللي تصبح علاش هذه يعني علاش نقولوا كاملة كتستافد من الجميع. انا نعرف شنو هو المشكل اللي طرا. غادي نعاود انه ديال المشكل اللي بغى يصور يصور. مالك؟ الله يحفظك، مرحبا. ها البيرو ديالي اجي مرحبا بك، ما كاينش مشكل. لا صافي، خلي ما قال هو تا هو تيدير خدمته. الجواب علاش ما كانش؟ لانه انا ما كنتش هنايا، راه يمكن الا كنت تبعتي شوية الاخبار كانوا عندنا شي des missions، donc كنت كنحضر فيهم. يلا جينا دابا، داكشي علاش فاش شفتكم واقفين قلت بلاتي خصني نوقف معاهم باش نشوف شنو كاين. لا ما كاينش اشكال. لا الله يجازيكم. نقول لكم ها هو الاخ d'accord، ديروا معاه يطلع دابا غادي يشوف مع السيدة. وفي هذا الاسبوع هذا ان شاء الله غنجلسوا عاوتاني. صافي الله يجازيكم. طلع السي التونسي، طلع تا بويردن. شوف صافي دير ال casque ديالي اللي فيه موطور. غيطلع بويردن بويردن والتونسي، ويطلع شي واحد من الاعاقة حركية. طلعوا معكم. موعد واحد غنعاودها وان شاء الله، موعد واحد اللي جاو فيه الاخوان وجلسنا وتطرقنا لهاد النقط. على اثر هذا الاجتماع اللي كنا درنا تمت المراسله ديال الدخلات في السيدة الوزيرة والناس ديال التجمع ديال العاصمة والجماعة وهذا هضروا. دابا الان خصنا ندوزو للمرحلة، عاود نجدو ال rendez-vous، عاود نجلسو ويكون زعما يجي الحل. بغينا التفعيل، بغينا التفعيل ان شاء الله. حنا بغينا ان شاء الله. استاذه عيينا وهذا الشيء اللي ما حضرتولوش، جيتو جلستوا معايا كان ممكن ما يكون حتى حاجة. انا كنقول لكم التطورات شنو وراها. هو شوف السيد الرئيس، اليوم حنا كان انتباه وصافي، راه ماشي يعني لا كاين. انا نقول لكم واحد الحاجة، واحد المعلومة، راه التبادل اللي كانوا مع الحافلات. انا عارفه، عاودوا لي الاخوان هي صراحة بغينا نصوروا الشعب ما نكذبش، ولكن راه ما يمكنش. هما الطبيعة ديال الاشكالات اللي كاينه وهذا انا سمعت لهم ذاك النهار، وصراحة انا معاكم مع العمدة. الله يجازيك. دابا السيد العمدة واش دخل مجلس الوسيط كطرف ولا باقي ما تدخل؟ لان عواطف حيار كوزيره قالت لك غادي نراسل الوسيط ويتدخل، لان دابا ولات فاتحة راسلات تجمع العاصمة. لا انا اللي عطيتها التفاصيل، ما كانتش عارفه التفاصيل كاملة ديال تجمع العاصمة، ما كانتش عارفه كاع في هاد ال dossier والو. انا اللي عطيتها كاع التفاصيل، كندير معاك نهار 4. كنشكروك اسيدي. انا هي ما كانتش عارفه، لا صراحة هي ما كانتش عارفه والو في هذا الملف، ولكن حنا تنشكروك على هذا. مرحبا مرحبا على راسي وعينيا. الله يجازيك بخير، شكرا استاذه. بلاتي حيده فاتي، حيده فاتي، حيده فاتي. اجي حيدوا من الطريق دابا يا صافي. تحية القتالية. لا صافي لا صافي لا. أنصحك بمتابعة القناة. ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.